هنأ حضرة صاحب الجلالة الملك حمد بن عيسى آل خليفة عاهل البلاد المعظم حفظه الله ورعاه سمو الشيخ ناصر بن حمد آل خليفة ممثل جلالة الملك لأعمال إنسانية وشؤون الشباب قائد الفريق الملكي للقدرة وأفراد الفريق بمناسبة فوز الفريق بالمركز الأول في بطولة العالم للناشئين والشباب على مستوى الفرق والتي أقيمت في كاستيل ساغرات بفرنسا بمشاركة 70 فارس وفارسة من مختلف دول العالم وذلك لمسافة 120 كيلومترا. وأعرب جلالته عن خالص تهانيه بهذا الإنجاز الرفيع الذي يسجل للفريق في المحافل العالمية والأوروبية مشيدا جلالته بما سجله الفريق الملكي للقدرة في بطولة العالم وتأكيد مكانة القدرة البحرينية في المحافل العالمية مقدما جلالته التهاني لفرسان دولة الإمارات العربية المتحدة الشقيقة بمناسبة الفوز بالمركز الأول في البطولة على المستوى الفردي وبارك جلالة الملك المعظم لكافة أفراد الفريق الملكي للقدرة على هذا الإنجاز الطيب الذي يؤكد سير القدرة البحرينية على خطى ثابتة نحو المزيد من الإنجازات في المحافل العالمية والأوروبية متمنيا جلالته للفريق دوام التوفيق والنجاح. من جانبه رفع أفراد الفريق الملكي للقدرة التهاني إلى مقام جلالته أيده الله مؤكدين أن هذا الإنجاز ثمرة رعاية جلالته للرياضة البحرينية بشكل عام ورياضة القدرة بشكل خاص وحرص جلالته على متابعة ودعم الفريق باستمرار. مرحبا مرحبا طويل العمر. مبروك ألف مبروك يا طويل العمر. هالإنجاز الطيب حق البحرين. خذيتوا الفرق؟ خذينا ذهبية الفرق بطولة العالم سلمك الله للشباب. وخذينا المركز الثالث فردي. عدل. وحولي طال عمرك الفرسان يبون يباركون لك. عيسى العنزي سلمك الله. مبروك طويل العمر مبروك. الله يبارك في حياتك مشكورين. العفو. وعندنا عبد الله طال عمرك الرويعي طال عمرك استاهل استاهل طول العمر مبروك الف مبروك عساك شيء طيب الحمد لله بخير ابشرك طال عمرك عندنا فارس الحصان هم سام طول عمرك فارس الحصان حصان حصان طال عمرك حصان نعم وعندنا طال عمرك سلطان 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 الرميحي طال عمرك بعد نعم. بالمبارك بالمبارك طول العمر تسال يا سيدي الله يبارك في حياتك هذه بطولة العالم ما قصرت الله يسلمك يصر عنك شر طال عمرك واحنا والإمارات فريق واحد نعم ما في شك طال عمرك نعم الله طال عمرك عندنا أحمد الجناحي طال عمرك يبارك لك مبروك يا طويل العمر تستاهلون أكثر مشكور يا أحمد مشكور أحسنت حاضرين الله يطول عمرك هاي من دعمكم لنا الله يطول عمرك كله بسبب رعايتك للخير وتدريبك الله يطول عمرك هذه دعمك لنا الله يطول عمرك طال عمرك عندك جعفر جعفر ميزة طال عمرك يبارك لك مبروك الله يطول بعمرك مبروك هلا هلا مرحبا شلونكم بخير الله يطول بعمرك هلا ما قصرت الله يطول بعمرك الحمد لله طال عمرك عندك عندنا عبد الحق بعد طال عمرك عنده حصان خلص ويانا بالبركه طويل العمر الله يبارك في حياتك هذه اقل شيء طال عمرك يقدموا لكم عيالكم ونقدمه لكم طال عمرك نعم نعم الله يسلمك ويطول في عمرك الحمد لله تستاهلون كل خير يا طويل العمر متباركين بسمعه صوتكم طويل العمر والف الف مبروك ان شاء الله وانت لاقي وياكم في البحرين ان شاء الله ان شاء الله نشوفكم على خير ان شاء الله فام الله طويل العمر فام الله